تبارك وتعالى في شأنها: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. فيا أيها الإخوة في العلم، قد عرفنا الكثير مما هو مطلوب منا، ولم يبقى أمامنا سوى العمل على تطبيق ما ذكر حتى لا يكون حجة علينا يوم القيامة. وختاما نسأل الله عز وجل أن يوفقنا للقيام بواجباتنا، وشكرا لكم على حسن استماعكم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. तालीमी रिपोर्ट बाबता साल 1432 माह जुलाई 2011 जामिया निजामिया आपकी खिदमत में पेश है। अल्हम्दुलिल्लाह जामिया निजामिया को आरिफिल्ला शेखुल इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज मोहम्मद अनवारुल्लाह फारूकी फ़ज़ील जंग खान बहादुर अलैहि रहमत